any someone handsome gentleman. انه لحقتي وبدك تركبي لي قرون، ركبيهم مع ملحنين كبار، يعني مثل بليغ حمدي وطلوع. بلكي قلت بحكيها مثلا على الفيسبوك او كذا. ولي عليك ولي عليك، شو حيوان. عم بحكي معك احول؟ لا مش احول. انا كمان عامله لوبيا بزيت، انتوا عاملين لوبيا بزيت؟ لا انا ما عامل لوبيا بزيت، بس هلا انت بعد شوي بدك تبعتي لي صحن. ولك عرفنا يا زلمة. تراكتوراه بالهندسة، تراكتوراه ولو دكتورة. انا بالهندسة الزراعية عاملها. مش الحق عليك، الحق على هيدا اللي مركب راس حمار. كيف هبجت؟ انت هبجتني؟ لك شو عامل فيا؟ بساني فلوفي ما بيعمل فيا هيك. two plex عادي. كيف؟ plex طابق، two plex طابقين. الكهرباء مقطوعة والمي مقطوعة يا فندم.